السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في درس جديد من سلسلة دروس التعلم المبرمج للمبتدئين. دونك في هاد الحصة إن شاء الله ولا في هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لوتي اللي هو مهم بزاف. غنشوفوا لي تابلو. داكوغ، غنشوفوا كيفاش يمكن لي انسيغي واحد التابلو، كيفاش يمكن لي نخدم على التابلو ديالي ستادير ناجوتي ولا نسوبريمي دي لين ولا دي كولون، وكيفاش يمكن لي نبدل ليه في لاسبي جينيرال ديالو ستادير في لا كولور ديالو في لي بوردور. دونك هادشي غادي نشوفوه واحد لو كاب براتيك. داكوغ، دونك دابور شنو هو التابلو؟ دونك التابلو كيتكون اون جينيرال من دو زيليمون ولا بلوتو 3 زيليمون، كيتكون من دي كولون اي دي لين. داكوغ، دونك فيرتيكال كنسميو كولون عمود، داكوغ، فيرتيكال كولون، اوريزونتال كيتسمى اون لين. دونك ملي كنقول اون لين ما كنقصدش بهاد لو تري هذا، نو كنقصد هذه كلها كتسمى اون لين. دونك هنا شفنا هاد التابلو هذا شحال فيه من لين. دونك عندنا 1 2 3 4، عندنا 5 لين، 5 ديال لي لين. وشحال عندنا من كولون؟ عندنا اون كولون 2 3 و 4، دونك عندنا 4 ديال لي كولون على 5 ديال لي لين. وهاد اللي داخل هادو دي كاز هادو اللي داخل كيتسموا دي سيلول. دونك هي ديجا كتبان لكم في هاد الشيم هادي بلا كولور فيرت شوا كتسمى اون سيلول. مزيان. دونك كومون انسير ان تابلو؟ دونك بور انسير ان تابلو قلنا غناخدو واحد ليكزيرسيس براتيك باش تفهمو مزيان. انا ديجا موجد ليكزيرسيس غنخليكم في لو لين باش تخدموا عليه حتى نتوما تيشارجيو وتخدموا عليه. دونك عندنا هنا ان تابلو. دونك فيه شحال من كولون عندي هنايا؟ الا حسبنا غنلقاو عندي 6 ديال لي كولون، داكوغ، 6 ديال لي كولون على 3 ديال لي لين، 6 كولون اي 3 لين. دونك بور انسير ان تابلو كنمشيو للموني انسيرسيون، لو ريبون انسيرسيون، وغتقلبوا على لا كوموند تابلو. ديجا ديريكتومون تحت منها انسيرسيون غتلقاو تابلو، غتكليكيو على هاد لا بتيت فلاش هنايا. دونك عندكم دو بوسيبيليتي، سوا تاخدو من هاد لاكري من هنايا كتخدمو كتشوفو شحال عندكم الكولون. دونك كنقلب باغ اكزومبل عندنا قلنا 6 ديال لي كولون، غنقلب بحال هكا اوريزونتالمون، نقلب على 6 وغنهبط نقلب على 3. دونك خاصو يعطيني نورمالمون 3 فوا 6. اللي كيكون على اليسار هما لي لين ماشي لي كولون، اللي يكون على اليسار كتعني 3 لين وعلى اليمين كتعني 6 ديال لي كولون، دونك 3 فوا 6 سي بيان. ونكليكي هنا تو سامبلومون غادي يعطيني التابلو ديالي. غنانولي باش نشوفو الدوزيام ميثود. دوزيام ميثود هي حتى هي غنمشيو للموني انسيرسيون تابلو وغادي تقلبوا على انسير ان تابلو. جو بريفير انكم تخدموا بهذه الطريقه هذه، حيت بعض المرات يكون عندك ان تابلو فيه واحد العدد اللي هو كبير، حيت نورمالمون ولا شفنا هذا الماكسيموم ديالو 10 ديال لي كولون، 8 ديال لي لين، 10 ديال لي كولون. الوغ ملي كتاخذ هاد لا بواط دو ديالوغ انسير ان تابلو يمكن ليا نفوت هاد العدد، يعني يمكن ليا ندير مثلا 15 20 ما كاينش مشكل. دونك حنا من هنا يمكن ليا ناخذ شحال ما بغيت انا في لي كولون، شحال ما بغيت من لين. داكوغ، ها هو باين واضح، كلشي واضح. هنايا غتلقاو نومبر دو كولون عندنا كنحدد انا شحال بغيت من كولون، 6 ديال لي كولون كما قلنا في ليكزيرسيس، ونومبر دو لين عندنا 3 وكنفاليدي كندير اوكي. انا ديجا عندي التابلو غادي نانولي. فوالا ها التابلو ديالنا هو هذا. دونك كنمشيو لو موني انسيرسيون كما قلنا تابلو، سوا تخدموا بهاد لاكري ولا تخدموا بهاد انسير ان تابلو. مزيان. دونك غنخدموا واحد شويه لا ميزون فورم لا تابلو ديالنا، نقادو التكست، نقادو لي كولون هنايا. دونك اول حاجه غنبداو بها هو لا بروميير لين. دونك لا بروميير لين نورمالمون غنعطيوها واحد لا كولور دو رومبليساج. غادي نسيليكسيون لا بروميير لين بحال ما هكا، وغادي نجي هنايا في لاكوي. داكوغ، غتلقاو واحد لوتي دو رومبليساج، كولور دو رومبليساج. هاد بود كولور غتكليكيو على هاد لا فليش هنايا واختاروا اون كولور، لا كولور اللي بغيتو بيان سور. مزيان. هنا خدنا لا بروميير كولون، كتبان لكم بانه خصني نقاد هاد لا كولون مع الاخرين، خصني نزيد في اللارجور ديالو. دونك الخطا اللي كيوقعوا فيه الاغلبيه هو انه كيجينا وكاين حق حتى كتعطي دوبل فلاش فيرتيكال وكيجر. لاحظوا معايا ملي كنكبر لا بروميير كولون راه الدوزيام كولون راه صغرتها. دونك هذا خطا ما خصنيش نديرو. دونك كيفاش غنديرو هنا؟ كاين دو ميثود، سوا نسيليكسيوني لا كولون ديالي بحال هكا ونكليك على بوطون دروا وناخذ بروبريتي، وغتدخلوا في هاد لا بواط دو ديالوغ غتمشيو لونغلي سيلول. هذه كتسموا دي زونغلي، عندنا لونغلي تابلو، لونغلي لين، لونغلي كولون، غتاخذوا لونغلي سيلول. مزيان. هنا في لارجور بريديفيني كتحاولوا تزيدوا في لارجور، نحاول شويه نكبر في لارجور، غنعطي 4 سنتيم وغندير اوكي. وفوايي بانه تزادت لا لارجور وبلا ما نموديفي هاد الاخرين، بلا ما نموديفي لي زوطخ كولون. دوزيام ميثود غنانولي بهاد لا فلاش هادي. دوزيام ميثود كنقدر نجي هنايا حتى كيعطيني واحد دوبل تري فيرتيكال، كندير دوبل كليك سكسيسيف بالزربه، دوبل كليك فوالا. غوماركي بانه كبرت هادي بلا ما نموديفي الاخرين غتبقاو في لارجور اللي كانت باغ ديفو. سي بيان. هنا عندنا هاد اور وعندنا هاد مينوت. دونك هاد اور بغينا نديروها الفوق، بغينا نديروها اون اكسبوزون. دونك غنعطيكم اش، غنسيليكسيوني اش، وهنا كناخد اكس على بويسونس 2 شوا اكسبوزون. طابي
taper de toutes petites lettres au-dessus de la ligne de texte. شوك تكون الفوق هذيك تسمى اكسبوزون. نكليك بحال هكا. نقدر انا نربح الوقت، نقدر نسيليكسيوني هاد لي زاج كلهم. كنسيليكسيوني الاولى كونترول، لا توش كونترول راه ديجا شرحتها لكم، غتلقاو في الكلافيي ها هي شفتوها لا توش كونترول سي تي ار ال، وكاين دي كلافيي كتلقاو فيهم سي تي ار جي. مزيان، دونك كندير لا توش كونترول كنسيليكسيوني اش الاولى، كونترول كنبقى مرك على توش كونترول ونسيليكسيوني الاخرين، ما كتطلقش لا توش كونترول حتى كنكمل لا سيليكسيون ديالي. سي بون دابا جو غلاش لا توش كونترول وغنمشيو نديرو اكس على بويسونس 2، اكس على بويسونس 2. مزيان، مينوت نفس الخدمه غنديرو، غنسيليكسيوني الاولى، غندير كونترول حتى هي، وغادي نسيليكسيوني الاخرين حتى هما. دونك لا توش كونترول كنبقى مرك عليها، كنطلقش لا توش كونترول حتى كنكمل لا سيليكسيون ديالي. مزيان، وكنجي لهادي العكس ديالها انديس. دونك عندنا اكس على بويسونس 2 هادي اكسبوزون دونك الاس، وعندنا هذه كتسمى انديس الاساس. شوها هذيك تكون الفوق ليكسبوزون، هذيك تكون تحت كتسمى لانديس. تري بيان، دونك غنشوفوا لا بروميير كيسيون هنا اللي عندنا في هذا الاكزرسيس. عندي هنايا اجوتي اون لين اون هو دي تابلو، fusionner les cellules de cette ligne en une seule et taper le texte suivant emploi du temps hebdomadaire. هنا شنو مطلوب مني في هذه لا كيسيون؟ هو نزيد واحد لا لين، غنانسيري واحد لا لين هنا الفوق، فوق من هذه، وغادي نديرها فيزيوني. اش كتعني فيزيوني؟ يعني غادي نانولي هذيك فراكسيون، ما غتكون مشروكه، تكون سيلول وحده. دونك كيفاش كنديروا هذه الخدمه هذه؟ غنسيليكسيون لا بروميير لين كما قلنا في الاول، كليك خصها فونسي كليسي بحال هكا، ونكليكي هنا لداخل ماشي برا، كنكليكي على هاد لا لين هادي بوطون دروا دو لا سوري، غتلقاو انسيري. هنايا عندنا بليزيور اوبسيون، خاصني نرد البال اش باغي. انا بغيت لا لين ديالي تكون الفوق، يعني غناخد لين انسيري لين. واش لين اون دوسو؟ لا، اون دوسو كتعني تحت. ديجا كيبان لكم هنا في ليكون كيعطيكم واحد لا فلاش اون با، داكوغ. هنا كيعطيني فلاش اون، داكوغ. دونك واش غناخد انا؟ اون لين او دوسو يعني الفوق، داكوغ، راه باينه من لا فلاش. مزيان، دونك انا زادت عندي واحد لين او دوسو دو تابلو، مي هاد لا لين مطلوب مني تكون فيزيوني. اش كتعني فيزيوني؟ يعني تكون مشروكه، تكون سيري وحده. دونك غنسيليكسيوني عاوتاني لا بروميير لين ونكليكي عليها بوطون دروا، حتى ما كنكليكيش برا، حيت الا كليكيت برا ما غتمشي لا سيليكسيون. دونك خاصني نكليكي هنا على هاد لا لين هادي، كنسيليكسيونيها ونكليكي في نفس البلاصه بوطون دروا، غتلقاو لا كوموند فيزيوني. فوالا مزيان، لاحظتوا معايا ولات سيري وحده. وغنكتب لو تيتر اللي عندي هنايا في لا كيسيون امبلوا، نكتبو اون ماجيسكول، سينو غنكتبو مينيسكول. غنوريكم كيفاش ترجعوا ماجيسكول، حيت المرات نقدر انا ما نردش البال نكتبو مينيسكول، وكاين اللي كيضطر انه يدير افاسي ويعاود من الاول. لا، انا نوريكم واحد الطريقه سهله. دونك غنكتبو امبلوا دو طون hebdomadaire. دونك hebdomadaire سي بيان، دونك كتبتها صحيحه هي هذيك امبلوا دي طون hebdomadaire. دونك لاحظوا معايا غنسيليكسيون دابا التيتر كله، وغنجي هنايا غنلقى واحد لا كوموند في لاكوي، في الغيبون اكوي غتلقاو ا ماجيسكول ا مينيسكول، غتكليكيو عليها. عندنا بزاف ديال لي زوبسيون هنايا. دونك عندي ماجيسكول اون ديبي دو لا فراز، مينيسكول، ماجيسكول، لا بروميير ليتر او ماجيسكول، ولا انفيرسي لا كاج. كتعني انفيرسي لا كاج يعني الا كان ماجيسكول نرجعو مينيسكول، ولا كان مينيسكول كنرجع عاوتاني ماجيسكول. مزيان، دونك حنا بغينا ناخدو ماجيسكول، غندير هادي ماجيسكول. شفتوها؟ مثلا بغيت نرجع مينيسكول غنكليكي هنا نرجع مينيسكول، دونك حنا غنخليوها ماجيسكول. مزيان، نمشيو لا كيسيون سويفونت. دونك ميتي اون كولور دو فون بور لا سيلول فيزيوني. دونك حنا راه ديجا درنا لا كولور، سي با غاف نعاودوها. دونك غنسيليكسيوني لا لين ديالي هادي، كنسيليكسيوني لو تيتر نورمالمون، داكور. نسيليكسيوني لو تيتر، راه سيليكسيوني. غنجي نكليكي هنا لا كولور دو فون، عقلوا عليها من هنايا، داكور. سينو غتلقاو في الموني كرياسيون، وغتلقاو ترام دو فون بحال كرياسيون، تاخدو ترام دو فون، ولا في لاكو كتلقاو هاد بود كولور، غتكليكيو على هاد لا فلاش وتختاروا. ناخد شي كولور تكون مختلفه شويه على لا كولور اللي درت قبيله. دونك ناخدو باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي، داكور. غنزيد شويه في لاطاي ديال التكست ديالي من هنايا، غنكبر لاطاي ديال التكست، غندير ديال لو تيتر، غندير 16 في لاطاي، وغادي نبدل لا كولور من هنايا. هاد باش كنبدل لا كولور غناخدو باغ اكزومبل هاد لا كولور. مزيان، كيسيون سويفونت. دونك شنو عندنا مطلوب من هنايا؟ Donc, sélectionnez une bordure continue simple à largeur de 3 points pour la bordure extérieure et une bordure très double pour la bordure intérieure. شنو هما لي بوردور؟ لي بوردور هما الخطوط هادو، داكوغ. ولو كادرياج، هادو كادرياج اللي على برا كيتسمى لي بوردور اكسترن، داكوغ، واللي لداخل كيتسموا دي بوردور انترن.
مزيان. أنا غنسيليكسيوني غير من لا دوزيام لين من هنايا، ما ناخدش الطابلو كلّه، غنسيليكسيوني غير من لا دوزيام لين حتى للآخر. دونك كيفاش غندير تنبدل هاد لي بوردور هادا، كنكليكي هنايا ولا كنمشيو للموني كرياسيون. دونك سوا كتكليكي في لاكوي، لاحظوا معايا في لاكوي غتجي وحده لا كولور دو رومبليساج درنا دابا، حنايا حداها غتكليك على هاد لا بتيت فلاش، هاد لا كوموند اللي فيها بوردور، اجوتي و سوبريمي لي بوردور دو فوتر سيليكسيون، غتكليك على هاد لا فلاش وكتجي لتحت كاع، داكوغ، تحت في هاد لا ليست وكتاخد بوردور يطرح. هاد لا بوط دو ديالوغ غادي نبدل لي بوردور ديالي. سينون يمكن ليا نمشي لكرياسيون، داكوغ، وغتلقاو هنايا لي بوردور، ها هو هنايا ستيل دو بوردور، غتكليكي هنا وتشوف حتى الستيل اللي بغيتي نتايا. دونك أنا جو بريفير أنكم تخدموا بهاد الطريقة الأولى اللي قلنا حيت ساهلة. غنكليكي هنا على لاكوي، غنكليك على هاد لا بتيت فلاش هنايا باش نافيشي كاع لي زوبسيون اللي عندي ولا لي شوا اللي عندي. غناخدو ديرنيير اوبسيون، ناخدو بوردور يدخل. مزيان. هاد لا بوط دو ديالوغ غادي نشوفو كيفاش نخدمو على لي بوردور ديالنا. سي بيان. دونك غير باش تبان لينا لا كيسيون مزيان نحاول نديبلاسي هاد لا فونيتر ولا هاد لا بوط دو ديالوغ هنايا. دونك أنا شنو مطلوب مني؟ sélectionner une bordure continue simple à largeur de 3 points pour la bordure extérieure. Donc d'abord غنحيدو لي بوردور كلهم. Donc je vais cliquer sur le type من البوردور، غتاخدو type وتاخد aucune، يعني aucune bordure. رد البال إلا درت OK راه يعني هادوك لي بوردور حيدتهم، عطيني بهاد الشكل هذا، داكوغ، ما كيبقاوش عندي لي بوردور. دونك غنانيولي، أنا غير درت OK باش تفهمو مزيان اش غديرو. نرجع لهاد لا كوموند هنايا لا فلاش بوردور يدخل، غناخدو في التيب دو بوردور غناخد aucune، كنحيد لي بوردور وغادي نشوف دابا اش غندير، شنو الستيل اللي باغي ندير. شنو مطلوب مني في هاد لا كيسيون؟ sélectionne bordure continue simple à largeur 3 points. دونك bordure continue هي هادي ستيل، غناخد لا بوردور الأولى شوا هاد الستيل هذا سامبل. غنجيو ناخدو اون كولور، الكولور اللي بغيتو نتومايا مكاينش مشكل. غناخد هاد لا كولور هادي باغ اكزومبل، سينون يمكن لي نبدل، داكوغ، واخا شويه غنكتر لي كولور سي با غاف، باش تفهمو مزيان. غناخدو هاد لا كولور هادي وهنا مطلوب مني في لارجور شحال 3 بوان. دونك لارجور راه تحت منها ها هي مكتوبه هنا دايوغ، غتلقاو لارجور، غتكليكيو هنايا وتاخدو شحال من بوان. غناخدو 3 بوان كيما مطلوب مني في لا كيسيون، 3 ديال لي بوان. سي بيان. الوغ واش كملت؟ لا بيان سور باقي. انا بغيت هاد الستيل وهاد لا كولور، هادشي كله اللي خدتو هنايا فين بغيت نابليكي على لي بوردور اكسترن اللي على برا. لي بوردور اكسترن هما اللي في الجناب. دونك غنجي نكليكي هنا بحال هكا، فوالا بوردور droite du haut gauche et du bas. مزيان. دونك الكونتور يعني الكادر شوا هادو هما لي بوردور اكسترن على برا. لي بوردور انترن ماتونو، دونك لي بوردور انترن بغينا ستيل دوبل، غناخدو ها هي اون بوردور ا تري دوبل ا 3 كار 3 على 4 بور لي بوردور انترن. سي بيان. غنجيو ناخدو الستيل هو الاول دوبل، ها هو دوبل اللي فيه جوج. غناخدو كولور، دونك غنخلي لا ميم كولور، انا ما عنديش مشكل، داكوغ. غنخلي لا كولور روج. هنا في لارجور ناخدو 3 على 4، ها هي الثالثة من الفوق شوا 3 كار 3 على 4. وباش نرجع غنكليكي هنا الوسط تو سامبلومون بحال هكا، فوالا. دونك لاحظوا معايا بدلت الكونتور بواحد الستيل اللي هو سامبل، عطيت واحد لا كولور واللارجور حددناها 3 بوان، ولي بوردور اللي هما لداخل اللي هما انترن بدلناهم بستيل دوبل، داكوغ، واللارجور ديالهم 3 على 4. صافا دابا كنفاليدي كندير اوكي. فوايي بانه عطاني على حساب ستيل اللي خديت عليه، داكوغ. دونك بقات لينا حاجه وحده في هذا الدرس هذا، هو كيفاش يمكن ليا نسوبريمي واحد لين. واحد الطريقه نوريكم ساهله، سيبوزا انا بغيت نزيد واحد لين هنا لتحت. دونك انا با لابيل اني سيليكسيوني، حيت نقدر ندير لا سيليكسيون ندير بوطون دروا وغنقول لي انسيري، باردون، بوطون دروا هنايا غنقول لي انسيري. واش باغي لين او دوسي ولا لين اون دوسو، داكوغ. بغيت مثلا لتحت غنكليكي على هادي، بغيت الفوق غنكليكي على هادي. كاينه طريقه سهله سيرتو الا كنت باغي انا لين ديالي تكون اون دوسو تكون لتحت. دونك كنكليك في لا ديرنيير سيلول ومن الكلافي كنديرو لا توش تابيلاسيون. فين لا توش تابيلاسيون هي اللي فوق الماجيسكول، كاين اللي مكتوبه فيها تاب وكاين اللي غتلقاو فيها جوج ديال لي فلاش، داكوغ. فوق من الماجيسكول هذه كتسمى لا توش تابيلاسيون. دونك غنكليكي، نحضر معايا، غندير هنايا غنكليكي هنايا ومن الكلافي غندير لا توش تابيلاسيون. وماركي بانه تزادت عندي واحد لا لين هنا اون دوسو. مزيان. دونك هاد لا لين سيبوزو انا اخترت وزدت هاد لا لين بغيت نحيدها. دونك واش غنسوبريمي؟ غنسيليكسيون لا لين ديالي كلها وكنكليكي بوطون دروا وغتلقاو سوبريمي لي سيلول، داكوغ. شوا كنسيليكسيوني، قلنا كنكليكي ونجرب بحال هكا بلا سوغي حتى للآخر، كنكليكي بوطون دروا سوبريمي لي سيلول. ومن هنا كنقلبوا على انا باغي نسوبريمي لا لين. دونك غناخذ هاد التروازيام اوبسيون سوبريمي لا لين اونتيير وندير اوكي. سينون كنسيليكسيوني ومن الكلافي كديروا لا توش باك سبيس ولا لا توش افاسي. لا توش باك سبيس فين هي؟
هي هادي شفتوها لا توش إفاسي. ملي كندير إفاسي كندير لا توش فوالا غنسيليكسيوني ومن الكلافي غندير لا توش باك سبيس مزيان كيعطيني نفس لا بواط دو ديالوغ داكوغ. غناخد أنا سوبريمي لا لين أونتيير وكندير أوكي. نفس الخدمة لي كولون واخا مشفناهمش في هاد ليكزارسيس مازال عندنا في لي فيديو الجايين إن شاء الله نخدمو على لي طابلو مزيان غنشوفو لي كولون كيفاش يمكن أجوتي ولا نسوبريمي لا كولون. دونك إن شاء الله مازال عندنا دوطخ فيديو لي غادي نشرحو فيهم لي طابلو مزيان اون ديتاي داكوغ. وغنشوفو ديما دي زيكزومبل براتيك وهاد لي فيشي كيخدم لي انا غنخليكم لو لين باش حتى نتوما تيليشارجيو وتخدموهم عندكم في الدار. دونك فوالا دونك نتمنى بان هاد الشرح ولا هاد الفيديو يكون مفيد ليكم. ما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله وتبارطاجيو هاد الفيديو مع الاصدقاء ديالكم حتى هما يستافدوا. ولا كان شي تعليق وشي استفسار مرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.